بعد ما مازن يعطيه العافية عبالنا كوب بدأ أكواب ماء من أكواب ماء. عيرت أنا كوب من الماء مع مقدار معلقة طعام من النشا. كتير خفيفة على المعدة. واو شوربة مرضانين. مرحبا بحلقة جديدة من برنامج وصفة شوربة. وصفتنا لليوم صديقة الدماغ والعين، منقذة الجسم من السكتات الدماغية، شوربة الجزر. الجزر وما أدراك ما الجزر عزيزي المتابع، اللي هالوصفة اللي موجود فيها الجزر محطوطة الآن مكوناتها ومقاديرها جنبي على الشاشة وأيضا تحت بصندوق الوصف. أما أنا فسوف أبدأ بالتحضير، يلا بلشوا معي. أول شيء على النار منحط لتر من الماء، إما ماء سلق الدجاج أو ماء سلق اللحم، مرق الدجاج أو مرق اللحم، أو مع مي مع مكعب من مرق الدجاج. بنضيف عليهم الجزر المقطع. بسم الله. 20 دقيقة بس. هلا وبما انه قرب يستوي الجزر معنا، فرح جيب انا الخلاط اللي رح اضرب فيه هلا الجزر في ضربا مبرحان. الجزر مع مية السلق تبعه رح خليه يبرد شوي بعد مثلا انا لمدة 20 دقيقة، وبعدين رح اضيفه بالخلاط واخلطه منيح. هلا وبعد ما بردت معنا المرقة مع الجزر رح اسكبها بالخلاط، وبعدين نسكر عليها وبنخلطها. بسم الله. بعد ما انخلطت معنا منيح بنرجعها على الطنجرة، بنضيف عليها معلقة كبيرة من الزبدة وكوب من الحليب. طبعا الحليب فينا إذا عندنا حساسية لاكتوز نحط حليب خالي من اللاكتوز، أو حليب خالي من الدسم، أو كريمة طبخ خالي من اللاكتوز، أو حليب الكاجو، حليب اللوز، أي حليب بيناسبنا نحن كأشخاص في حال كان في عنا أي حساسية. معلقة كبيرة من النشا نحطها بعد ما مازن يعطيه العافية عبالنا كوب بدأ أكواب ماء من أكواب ماء. عيرت أنا كوب من الماء مع مقدار معلقة طعام من النشا. وهلأ مع التحريك المستمر، تأكد إنه شغال، مع التحريك المستمر نبلش ننزل النشا شوي شوي. وهلأ بنخليها تغلي شوي على النار، شغلة 5 دقايق 10 دقايق. طبعا ما ننسى الملح، أنا نسيت أعير لها ملحة فحطيت لها تقريبا معلقة صغيرة. شوفوا انتوا قديش بيناسبكم الملح بالأكل بشكل عام حسب الرغبة والذوق والحاجة. مازن تعرف إنه كتير الجزر بيفيد الإنسان مو بس للعين، حتى للدماغ وحتى للعظم كمان. الجزر دائما بيقوي النظر. هي عنكم بيقوي النظر، بس هو بالواقع بيفيد الدماغ كتير ومادة الكاروتين اللي فيه كتير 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 مفيدة للجسم فوائده لا تنتهي. الجزر بلشت الشوربة تبعنا تتماسك وتجهز. بهالوقت راح جهز أنا، فينا نحمص خبز توست بتاكل جنبه خبز توست، خبز مع الجبنة، خبز صخري مقطع، خبز ريفي، خبز مقلي، أي نوع خبز بتحبوه. أنا رح أكتفي بإني زينا بمكعبات التوست المحمص. هلأ نطفي الغاز تحتها يا عزيزي مازن وأعزائي المتابعين، ومنبلش نسكب الشوربة. شوفوا معي اللون ما أحلاه والقوام قديش كريمي، مع إنه ما حطينا فيها كريمة طبخ، بس هيدا الثيكنس أو القوام الكريمي إجت من معلقة النشا المذابة بالماء. شوفوا معي اللون ما أحلاه، جميل جدا جدا. هلا راح أحط فوقها قطع من الخبز المحمص. راح استخدم هيدا الخبز، شايفينه مقطع مكعبات. بسم الله. ورح نادي لمازن نقول له تعال صار وقت ندوق. تعال يا مازن تعال. كتير خفيفة على المعدة. قول بسم الله. ايه بس المرة انت رح تدوق اول، وما رح تقدر تضحك علي تبع بس طول بالك شوي، بس سخنة. سخنة. حاسسها سخنة. هذا الشيء عندكم بالشام ما بتقولوا انتم سخن؟ سخن هيك ما بعرف. عندنا بسوريا اهل الشام بيقولوا سخنة. حتى النهر ما بتقولوا نهر، مهر. نهر مهر. نهر جميلة. بحس هيك. انا مهتم جدا باللهجات، يعني بحبها. بحب اسمع لهجة اي مدينة اي محافظة. او اني عشت بالخليج كمان، كنت محاط جدا باشخاص من مناطق متعددة من فلسطين او من الاردن او حتى توانسة، فكتير بحب اللهجات العربية.
والمصريين. تحياتنا لكل المتابعين بدون ذكر جنسيات، يعني المغرب العربي، ليبيا، مصر، دول الخليج العربي، ودول بلاد الشام والعراق، كلها تكون حبايبنا. متابعينك من وين؟ نفسي اعمل احصائيه شي مره، انه بدي اشوف هلا بالتعليقات واحد مثلا يكتب اسم دوله ونشوف مين اكثر اسم دوله بيجي تعليقات. اوكي بنشوف وقتها بنعرف المتابعين من وين. خلينا ندوس هلا. خلينا ندوق. بسم الله. اساس انا جدو ما تاخرت. يلا ما حد هو انا. بس انا رح يشرب الشف بس ما خليته. واو شوربه مرضانين. والله اذا مرضانه ومسهل بعمل لك مية شوربه. بس على فكره طعمة الجزر كثير طيبه فيها. هي كلها طيبه بس كتير خفيفه. يعني كتير تبع انه من ريحتها خفيفه نظيفه على المعده. يعني هي اذا انت مرضان تعبان في شيء بامعائك، حابب تاكل خفيف، ما حابب تقل، ما بعرف. مسهل. يعني شو ما كان صاير معك. هي الشوربه شوربه المرضانين. نكتب بالوصف شوربه المرضانين ولا شوربه الجزر؟ عايز تكسر معدي فعم بتنمر عليها. والله لو بني ادم كان لا والله طيبه. هي طيبه والله طيبه. بس يعني نحن بعد ما شربنا شوربه الرافيولي وشوربه الفريكه تعبى راسنا شوربات ثقيله. ما عاد صارت تعجبنا يلا شوربه. فصارت هي كتير خفيفه بالنسبه لنا هيك شوربات. بتعرف شو بشبه هيك بدها هي طعمها؟ هيك صحن كبه. ايوه بسبب خفتها بدك لازم شيء ثقيل جنبها. اذا ما كنت مرضان ومسهل وكذا هي مع كبه، او انا بصراحه متخيل جنبها هيك قطعه توست قلبها جبنه سايحه، بس انت تاكل توست وجبنه تعملنا خطبه لا ولا لا. انتوا اعملوا بالبيت جنبها اللي انتوا بتحبوه لحتى يعطيها دسامه بدوقها مع خبز. انا قبل ما انهي الحلقه امانه يا جماعه نحن كثير عم نمزح ونخفف دم، يعني ان شاء الله نكون اساسا خفيفين دم عليكم. هاي الحلقه كانت جدا خفيفه بخفه هاي الشوربه ومهضومه. انا كثير ضحكت الحلقه، يا رب تكون عجبتكم. لا تنسوا اهم شيء الاشتراك بالقناه وتفعيل زر الجرس، وايضا اعطونا رايكم بالتعليقات. وما تنسوا شو حكى مازن، اكتبوا لنا انتم من اي دوله واي مدينه عم تتابعونا، حابب اعرف المتابعين من وين. اما لهون بتكون خلصت حلقتنا اليوم. نشوفكم ان شاء الله بحلقات قادمه. ضروا الفيديوهات القديمه كمان، وسلام اخواتي. طيب خذ شوربه المرضاني انت اشربها. انا بدي اخذ شوربه المرضاني. بدي مهدينك الشوربه اللي سويناها. انت اشرب شوربه المرضاني، انا رح اجيب شغله وجاي لعندك. اشرب لا الله ما في شيء من قلبك شوربه الرافيولي يعني.